السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وديما في اتم الصحة والعافية رب العالمين. ونتمنى هذا رمضان هذا يكون دخل عليكم بالصحة والسلامة ودخل عليكم لا فاقدين ولا مفقودين. اللهم لك الحمد. انا سيدنا رمضان دخل عليا انا وقطيطاتي زعما بواحد الفرحة في قلبي. واش كما شفتوا قبل رمضان غير بشي يومين ولا 3 ايام كنت كنبكي وكنت مكتئبه شي شوية الى اخره، والحمد لله غير دخل رمضان تحيد داكشي كامل الحمد لله. واخا زعما مدوزاه بوحدي غير انا وقطيطاتي، ولكن اللهم لك الحمد رمضان بادي زوين وان شاء الله غيكمل زوين. وهذا بفضل الله تعالى والفضل ديالكم والدعاء ديالكم والمساندة ديالكم. الله يخليكم لينا يا ربي يا ربي، والله يخلي لكم كل ما عز عليكم. شنو بغيت نقول دابا؟ كنت كنجاوب على les commentaires عاوتاني، واحد السيدة ولا واحد السيد ولا ما نعرف، المهم مسالين راسهم. هذا الشهر الغفران والشهر ديال العبادة، وهما كيحيدوا الغفران وكيحيدوا العبادة جانبا، وكيجيو يتعاطاو وكيجيو يخرجوا دوك المكبوتات ديالهم ودوك العقد النفسية ديالهم. عوض ما يمشيو يعطيو هما 300 درهم للطبيب النفساني باش يعالجهم، كيجيو يتعالجوا عندي انا في التعاليق. المهم ما عليناش. كانت كتبات واحد التعليق الصباح، قالت لك الودنين طيرتيهم له في عاشوره، حيدتي البادر الودنين في عاشوره. جا في عاشوره نحيد له الودنين، راهم les vidéos اختي راهم محطوطين، راه كلاتهم لهم امهم هو وخوته هو ورضا الله يرحمها يا ربي. وبقى بادر بوديناتو هكاك، وعندي les vidéos وعندي التصاور وعندي داكشي بالتواريخ وكلشي. وانا ما غادي، وانا ماشي سفاحه باش غنحيد القطوط ودنيهم. هادي اولا. ثانيا كتبت دابا واحد التعليق طويل وجاوبتها انا جاوبتها واحد من الجوابه طويلة لقاتني مساليه راسي. قالت لك في هذاك التعليق كتستغلوا القطوطي وباز. اختي وشوفي وراني كنحماق وكنتسطى على القطوط، ويا ربي تعطيني وتغنيني، وإلا ما نربي 200 300 قطة جيت فلي عليا. هادي اولا. ثانيا الا كان هادشي اللي كندير للقطوط استغلال فهذا احسن استغلال. اجي نعطيك 11 قط ونعطيه لك بمرضهم وبفاكسانهم وبتعقيمهم وبماكلتهم وبوسخهم وبالتنظيف ديالهم كل نهار، وما عندك الحق تسافري، ما عندك الحق تعرضي، ما عندك الحق تمشي حتى شي مناسبة، ما عندك الحق ديري حتى شي حاجة في الحياة، لانك نتيا اللي اختاريتي انك تشديهم عندك في الدار، يعني انت مسؤولة عليهم. واجي نعطيك 11 قط ونعطيهم لك بهذا الشيء، ونعطيك ما عرفت شحال من مليون في الشهر، واش غتشديهم تستغليهم؟ والله ما تشديهم. ماشي استغلال اختي، هذا ماشي استغلال. وحسبي الله ونعم الوكيل فيك، وغنبقى نجاوبك وغنجاوب امثالك. وانتم سمحوا لي حتى شوعدتكم ديك النهار غنبقى نجاوب الناس، ما غنبقاش نسكت على حقي. وانتم عارفيني كنبغيكم بزاف بزاف، الله يخليكم ليا. وانت حسبي الله ونعم الوكيل فيك في هاد العواشر.